صباح الخير، ازيكم يا جماعه؟ هنعمل النهارده دبابيس الفراخ زي ما شايفينها كده، دبابيس المقرمشه اللي الكل بيعشقها. هنعملها بطريقه سهله وفي البيت، وزي ما احنا شايفين كده، شايفين الطبقه بتاعت الكراست بتاعتها مقرمشه ازاي، وشايفين اللحمه من جوه بتاعتها. الفراخ مستويه قوي. هنبدا دلوقتي على طول في الوصفه بتاعتنا. لو اول مره تشوفوني، انا فايزه عبد الله. معانا دبابيس فراخ زي ما احنا شايفين كده. هنشوف احنا هنغسلها ازاي. معاكي بقى دبابيس، عندك فرخة ممكن تقطعيها على 8. الفراخ طبعا لازم هنغسلها كويس قوي، وهنعمل لها محلول النقع علشان تبقى في النسيج من جوه بتبقى طرية، وفي نفس الوقت بيخرج منها اي دم، وبتبقى سهلة في التسوية. معانا محلول النقع لتر مية عادي من الفلتر او من الحنفية، عليها ربع كوباية سكر، عليها نص كوباية ملح، وعليها ربع كوباية خل. هنقلبهم مع بعض ونحطهم كده على الدبابيس الفراخ او على الفرخة، وبعدين هحط شرايح الليمون، وهحط ورق لوري، وهحط ده الخل، وهغطيهم شوية كام ساعة كده لغاية لما يخرج الدم منها خالص، وتحطيها في التلاجة بس تكون متغطية كويس قوي. انا سبتها 3 ساعات، ممكن لو حابة تسيبيها لتاني يوم يبقى كويس برضو. شايفين لما اتنقعت في المحلول ده بتطلع العظم، بيطلع الدم من جوه خالص، وبتتغسل تاني، بتبقى مفيهاش اي زفارة. هنبدأ نعمل الخلطة بتاعتنا اللي هنحطها على الدبابيس. معانا كوباية زبادي، على فكرة كل المقادير هتكون في صندوق الوصف. في معانا خلطة فراخ اللي هي الجاهزة بتاعت كنور، هحطها برضو، وممكن التوابل بتاعت الفراخ. ومعانا التوابل بقى كلها اللي هي بابريكا مدخنة، ومعانا شطة، ومعانا التوم باودر، وبصل باودر، وفلفل اسود، والملح، وكل التوابل هتتكتب. وزي ما احنا شايفين كده انا هقلبها كويس، وبعدين هحط عليها شوية لبن، ممكن تحطي عليها شوية مية، حط عليها نص كوباية لبن عشان تطري النسيج بتاعها مع الزبادي. هجيب بقى الدبابيس، هغرزها كده بسن السكينة زي ما احنا شايفين كده، عشان ادخل التتبيلة جواها. هنشفها كده او هعملها يعني هصفيها. هبدأ احط كده الخلطة عليها كلها، واعمل لها مساج كده كلها، بحيث ان هي الخلطة تدخل فيها. وبعدين هغطيها برضو شوية، لو في عندك فرصة تسيبيها ممكن ساعتين، تغطيها برضو كويس. عايزة تبدأي ان انت تشتغلي على طول، هي كده او كده النسيج داخل فيه المحلول، وهتلاقيها طرية. انا سبتها كده في التتبيلة حوالي ساعتين. هجيب معايا التلج، ومعانا الدقيق، معانا كوبايتين دقيق، معانا النشا. انا حطيت حوالي 5 معالق او 6 معالق، يعني نص كوباية. معانا نفس التوابل اللي احنا حطيناها قبل كده، البابريكا والثوم البودر والبصل البودر والشطة والملح والفلفل الاسود. برضو لو متوفر كيس اللي هو البودر بتاع الفراخ برضو هنحطه. حطيت 2 كيس. هقلب كده الخليط كويس. معانا معلقة بيكنج باودر او معلقتين كبار. هبدأ اجيب الفراخ اللي هي متبلة محطوط عليها الخلطة، هحط في الدقيق وادوس عليها كده كويس، واروح منفضاها، اخبط كده الدبوسة على الطبق، على الارضية، وبعدين هرجع احطها في التلج كده، واروح مصفياها كده على طول، واروح حطها تاني في الكراست علشان تبدأ تعمل الطبقة الخارجية اللي هي المقرمشة. ما تدوسيش عليها بإيديكي بقى، انت بتنفضيها كده عشان الجلد والطبقة كلها تعمل اللي هي الشكل اللي هو لما بيتقلي تبقى مقرمشة. شايفين بالشكل ده؟ تنفضيها كويس، تنفضي كده الاتنين في بعض. شايفين الشكل بتاعها؟ هو ده اللي احنا عايزينه. معانا برضو لو انت حابة الاسهل، ممكن معاكي الكيس تحطي فيه نفس الخلطة اللي هو الدقيق والنشا برضو، وتحطي فيها الدبوسة او قطعة الفرخة، وتروحي رجاها كده كويس قوي. هتلاقيها برضو تعمل نفس الخلطة ده لو انت عايزة تسهلي على نفسك شوية. وهبدأ كده بقى ان انا هقلي. معانا زيت غزير، بس انا هعمل يعني كام بطاطسايه كده بالقطاعه، لا هحط لها نشا ولا اي حاجه، بس هقطع البطاطس كده وهقلي شويه من البطاطس بالشكل ده. شايفين حتى البطاطس مقرمشه وشكلها ايه تحفه. هبدا على طول دلوقتي مكان البطاطس هقلي الفراخ. الزيت يكون غزير، وما يكونش ساخن قوي، وما يكونش بارد طبعا او فاتر، يكون ساخن، بحيث ان هو هحط كده طبقه
الفراخ، اقصد اسفه قطعه الفراخ او الدبابيس. مجرد ما هو ياخد السخونيه اروح هبدا اوطي عليها شويه، وهتاخد حوالي يعني ربع ساعه وانا مطيه عليها عشان تبدا تستوي من جوه، وهغطيها شويه وابص عليها حوالي ربع ساعة. قلنا من ربع ساعة لتلت ساعة لغاية لما تلاقيها بدأت تتحمر. شايفين الطبقة المقرمشة؟ الحقيقة تحفة. هبدأ هخرجها كده وأحطها على مناديل أو في مصفى عشان تتصفى الزيت منها عشان تفضل محتفظة بالقرمشة بتاعتها. هكمل كده بقية الفراخ أو الدبابيس. هعمل بقى الصوص بتاعها. معانا مايونيز، حطيت عليه معلقتين مستردة وعليه 2 معلقة كاتشب. هقلب كده مع بعض. شايفين الشكل بتاعها؟ الفراخ تحفة الحقيقة، وشايفين مستوية ازاي، وشايفين القرمشة بتاعتها مع الصوص بتاعها ومع البطاطس. وتاكليها وتجربيها، ويلا مستنية رأيكم لما تجربوها، هتعجبكم جدا. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة عشان يوصلكم كل جديد أنا بنزله. وإلى اللقاء في فيديو جديد.